ودلوقتي قعدت الصراحه مع وائل جسار اللي كلمنا في الجزء الاول من لقائنا معاه عن حفلته في قبرص، لكن يا خليل في الجزء الثاني كلمنا عن اخر مشاريعه، اما زوجته ميراي فكلمتنا عن اول لقاء ليهم كان ازاي. لكن برضه يحيى اكيد ما نبقاش قاعدين مع وائل جسار وما نتكلمش معاه عن اغنيته الجديده وهي حب وما تحبش واللي صورها في مصر مؤخرا. وبتسأليني بغيابك شو صاير فيه. وائل بيعيش حاليا حالة من النشاط الفني، حب الناس تشوفني هونيك، فبشكر كل اللي صوتوا لي وكل اللي وقفوا حدي، وإن شاء الله بتكون سهرة مميزة بإذن الله. مين في الحياة دي ينسى يوم من اللي فات؟ من فينا مهما كان ايه ملهوش ذكريات. ودي احدث اغاني اللي صورها فيديو كليب وهي بعنوان حب وما تحبش، وغناها باللهجة المصرية. اغنية مصرية وغيرت شوي ستيل الرومانسي شوي، هي فرحة وان شاء الله بتنال اعجاب الناس. وككل الفنانين حاليا السوشيال ميديا بتشكل جزء كبير من اهتمامه أكتر من زمان. نشتغل على هذا الموضوع، يعني إلي حوالي جمعتين ثلاثة بلشت أسس لهذا الموضوع، وإذا بتلاحظ صرت أكتف أكتر على الفيسبوك، كنت شوي مقل بطلعاتي، هلأ صرت على الفيسبوك أكتف وعلى الإنستغرام. معروف عنه صراحته وجرأة أراءه. أنا بعطي رأيي عن محبة، ما بجرح أنا، يعني أنا كل ما في الأمر من محبتي بحكي. حبك رح أقدم له يعني مبروك علي. ومع تغيير لجنة حكام The Voice السنة دي، وائل حب يقدم ليهم نصيحة. بتمنى انه يعني اكيد هن قرارهم نصائب، بس بتمنى يكون في شوية رواق اكتر. كمان الاصوات السنين اللي فاتت من وجهة نظره كانت افضل. صراحة كاصوات جديدة مش مثل قبل، كاصوات عم نحكي مواهب جديدة، مع احترام الكل في أصوات حلوة، بس طبعاً ما بيذكرونا بالمواسم اللي سبقوا. وطبعاً وراء كل رجل ناجح امرأة، وهي زوجته سيدة ميراي واللي ابتدت قصتها معاه بطريقة مختلفة. أول شيء أنا بالأصل معجبة كنت من الفان تبعه الوائل، وتم النصيب وصرت زوجته، بس بعدني أكيد نفس الشعور اللي حسيته من 20 سنة. كل مرة بيطلع بغني فيها بحس كأنه أول مرة عم بحضر. كان باين حبها واهتمامها بيه وهي بتصوره في حفلة قبرص. تعرفت عليه على 20 على عمر 20 سنة، كان عم بغني راجع تشتكي من الحب. راجع تشتكي من الحب، عمرك ما انكويت النار. هون قررت خلاص لازم احضره، ومن وقتها لهلا 20 سنة قطعوا. ودي اغرب الحاجات اللي الجمهور ما يعرفهاش عن وائل جسار. مشاغب، طفل صغير ما بده يكبر، بس عن جد هو الولد الثالث بالبيت. انسى ما تزعلش مني وسيبك من اللي راح، خلاص احنا اتفهمنا.